الاورو اليوم راهو مازال طالع، مازال يعني كيما الايام اللي فاتوا. اليوم رانا 10 ديسمبر 2025. قبل ما نبداو ما تنساش خويا دير abonner، وما تنساش تخلي commentaire قداه يدير الاورو في الولاية تاعك، وما تنساش تقولنا اسم الولايه. Bon خوتنا، أنا بالنسبة للناس اللي قاعدين يشريو، راهم يشريو فيه ب2,820,000، يعني 10 اورو ب282,000، و100 اورو ب2,820,000، و1000 اورو ب28,200,000. هذايا بالنسبة للناس اللي قاعدين يشريو. اما الناس اللي قاعدين يبيعوا، راهم يبيعوا ب2,790,000، يعني 10 اورو ب279,000، و100 اورو ب2,790,000، و1000 اورو ب27,900,000. ما تنساوش كما قلنا خاوتنا، كل واحد يخلي commentaire ويقولنا قداه ال prix في الولاية تاعو، parce que كل ولاية راهو فيها prix. وما تنساش خويا دير abonner، كل يوم فيديو جديد وكل يوم كاين تحديثات. والسلام عليكم خاوتنا.